السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غتكون عبارة عن طرطة ديال الإجاز. بما انه الموسم ديال الإجاز يعني حاولت نتقاسم معكم هاد الوصفة اللي انا كنديرها بزاف هاد الوقت ديال الفروي ديال الإجاز. بقاو مع المقادير ان شاء الله. بالنسبه للمقادير ان شاء الله غادي نحتاجو عندنا حامضه، عندنا جوج فاني، جوج خمارات، 3 البيضات، عندنا إجاز تقريبا واحد 6 الحبات حتى ل7 الحبات، يكونوا شويه صغار في القياس. عندنا 4 كاس ديال الماء، غنعطيكم العبارات غير بالكاس. نص حامضه غنقسموها غنزيدوها على داك الماء. عندنا كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش ديال السكر، عندنا كاس ديال دانون مسوس، وعندنا طبعا طحين. اللاطه كندهنوها بالزبده وكنديروا نسبودريو فيها شويه ديال الطحين. كنعزلو كنحل نديرو البيض، كنزيدو عليه داك الكاس ديال السكر. كنديرها طبعا ما حلوهاش بزاف حيت في الاخر غنسقيوها بالعسل ولا انسيرو ديال الحامض يعني اللي متوفر عندنا. كنديرو البيض مع السكر كيطلع حتى كيبيض اللون ديالو. ممكن نستعملو حتى الطراب اليدوي، ماشي بالضروره يكون عندنا الباتور الكتريك. كنزيدو جوج ديال الساشي ديال الفاني، كناخدو هذيك الحامضه كنقسموها على جوج. نص ديالها كناخدو اللوزاز ديالو والنص ها هو عصرته، والنص خليته هو باش غادي نحك هذاك البعويد في الاخر. هذاك نص حامضه كنزيد على داك 4 كاس ديال الماء. كنضيف اللوزاز على البيض والسكر. من بعد ها هو اللون ديال البيض البيض كامل بدا كيبيض. كما قلت لكم ممكن تستعملوا غير الطراب اليدوي. من بعد ما ضاعف الحجم ديال البيض غادي نزيد عليه تقريبا جميع المقادير، وغنستعمل فقط غير لا ماغيز. كنضيفوا هذاك الحامض، زيت المائده، ممكن الا بغينا نبدلوه بالزبده ممكن نبدلوه بالزبده. كنحل هذاك الياغورت مسوس. في هذه الوصفه ضروري اننا نستعملوا دانون يكون مسوس، ما تكون فيه حتى شي نكهه، لان باش كنحتفظوا فقط غير بالنكهه ديال الإجاز. صافي وكنبداو نستعملوا لا ماغيز حتى كنجمعوا جميع المقادير. عاد كنبداو كنضيفوا الطحين. هنا الطحين تقريبا غادي نحتاج 2 الكيسان ونص، يعني على حسب الخليط شحال غيشرب ليا حتى الدقيق، ولكن هو دائما في الاغلب كتكون 2 الكيسان ونص ديال الدقيق. كندير 2 الكيسان في الاول، كنزيد 2 ديال ساشي ليفور شيميك، كنبدا كندخل الطحين ديالي بشويه. كنحاول انني نحافظ على هذاك الهواء اللي دخلت للبيض.
هنا غادي نزيد نص كاس لان الكيك بانت ليا باقا شويه خفيفه. من بعد كناخد هذاك البواغ كنحيد ليه القشره ديالته وكندهنو بشويه ديال العصير ديال الحامض. كنصب الخليط ديالي في ليمون من بعد هذا الخليط راه غادي يرتفع الحجم ديالو، غادي يكون تقريبا 2 الاضعاف. كنبدا كنستف البواغ ديالي هكا بشكل طولي، ممكن تستفوهم باي طريقه بغيتو، ممكن تقطعوهم دي ترونش، ممكن فقط غير مربعات وتطلقوهم هكا فوق الكيك. اللي زوين في هذا الكيك في لاباز ديالو انه الكيك خفيف، هذاك لا بواغ ما كينزلش لتحت، كيبقى دائما طالع للفوق. وهذا هنا هو الدور ديال بيض البيض، ملي كيطرب مزيان حتى كيضاعف حتى تيزاد الحجم ديالو، كيحافظ على اي حاجه حطيتيها فيه كتبقى الفوق، ما كتنزلش لتحت. صافي من بعد ما استفتو غادي ندخلو الفران نسخن على 180 درجه. بالنسبه للفران الغاز كنشعلو الفران غير من التحت يكون ناقص مهيل، كنخليوه تقريبا 41 دقيقه. من بعد ما كيطيب ها هو داك الاجاز كيبقى على الفوق. كنجيب انا هنا استعملت فقط غير العسل من نوعيه جيده. ممكن تستعملوا السيرو ديال الحامض، كتعصروا الحامض تزيدوا عليه الماء وتزيدوا عليه السكر، تقريبا كاس ديال عصير الحامض مع كاس ديال السكر، وكديروه كيوصل لدرجه الغليان ومن بعد كتسقيو به. انا كما قلت لكم هنا فقط اكتفيت غير بالعسل. وممكن تستعملوا حتى الناباج، معلقه ناباج معلقه الجليكوز، كتسخنوهم فوق البوطه وكدهنوا بهم حتى هما كيبقاو يعطيونا واحد لابغيونس. بما انه هذا كيك فقط غير ديال الدار ديال الوليدات، لا داعي باش نستعملوا كاع داكشي، نحاولوا اننا نقصوا شويه من دوك السكريات. استعملت فقط غير عسل طبيعي. هنا خديت انصاف ديال لي زاموند ديال اللوز، وفقط هكا ديكوراسيون فقط بسيطه. والكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل، صراحه كيجي زوين لذيذ، كيجي شويه مفزك بهذاك الاجاز، كيطلق داك السيرو اللي فيه، تيجي على هذا الشكل. صراحه تيجي لذيذ زوين، يعني شي حاجه زوينه. وحتى الكيك تيجي خفيف، كيجيش الكيك ثقيل. كما قلت لكم الكيك كيبقى لتحت والاجاز كيبقى البواغ كيبقى الفوق. هاد لا طارت تو بواغ صراحه يعني زوينه. الموسم ديال البواغ علاش لا ما نستعملوهاش، ما نديروهاش، نستافدوا من الاجاز يعني فقط فواكه. نستعملوه هكا في طورطات في عده وصفات. وبالصحه والراحه.
حتى الوصفة الجاية إن شاء الله.